مرحبا بكم. هاي انا وليت السن يبدا فيديو كيما هيك. المهم اليوم عندنا برنامج، نقول لكم اليوم شنو. اليوم سبت، اخر جمعه في العطله، عندنا جمعتين، اخر جمعه في العطله اليوم نهار السبت، معناتها غدوه عندي راحة وبعدين نرجع نهار الاثنين. اما الحاجة الباهيه لاني نقرا نهار الاثنين وثلاثه، بعد عندي نهار الاربعاء، خميس، جمعه، سبت، حد ما نقراش، معناتها فما ال pont، الحاجة قنطرة، شو اسمه باش نترجم بالعربي، عندي شعر، c'est bon. كهو اليوم شو عندنا، شو نعمل؟ اهم حاجه بالحق، اهم حاجة باش نمشي نقضي، لازمني نقضي، خاطر كان نوريكم الفريجيدير نتاعي كيفني، بالحق واحد معناتها مخ لحظه، نوريكم، اصبر. ما عندي شيء بالحق، ما عندي شيء في الفريجيدير. ها. هذا شو عندي؟ ها. هذيك هي الفريجيدير نتاعي فيها، خاطر كنت معناتها في vacances بحذا عائلتي، كنت في vacances، باش الشعر باش تنح، معناتها الجمعة قبل ما نمشي ما شريتش برشا باش ما نخليش معناتها تفسد وكل كيف. قلت تو معناتها كي الفريجيدير فارغة لازمني نمشي نشري اش لازمني وكل، ونهزكم معايا ونشوفوا قداش تطلع القضية. او حنا الشعر. المهم كالعادة نشرب القهوة، نشوف تو البيس وقت تعدى. لحظة برك، البيس تعدى 54، ال 11 و 54 دقيقة، طبعا ال 11 و 40 دقيقة. ما نعرفش كان باين لهني. نزيدو شوية كم نشرب القهوة، نلبس كلاستي ال veste نتاعي، نهز معايا شو اسمها هي، نهز معايا veste، شو قلت veste، لا، نهز معايا sac باش نحط فيها القضية. يا لهوي يما من القهوة. وكهو بعدين نرجعوا نركحوا لعندنا. نشوف اول حاجة هي تجربة، هي باش تشوفوا تجربة، معناتها نوريكم كإنسان يقرأ في فرنسا، يعني بو هذه فرنسا كرهتها، قداش تتكلف عليه قضية نتاع نقولوا تقعدوا جمعتين، جمعتين ما يمشيش يقرا، جمعتين يمكن حتى اكثر شوي، فهمتني؟ ما ندخلوش معناتها في حكاية نتاع الحوت وسكالوب هكا، اللي معناتها الحوايج هيك اللي معناتها نقولوا نزيدوا عليهم، معناتها القضية باش نقضيوها اليوم نزيدوا عليها نعرفش يعني 25 اورو تاع سكالوب واللحم وهكا كل كي، معناتها يعني نسحقهم وشنو. هي تجربه وشوفوا معناتها قداش تكلف وكل كي وكل هيك. معناتها كان انت معناتها السنة تعدي في باك صح، ان شاء الله ربي ينجحك، ان شاء الله عديت ال bac sport لاباس لاباس وتكربست مليح، معناتها عام الجاي تطلع لالمانيا، تطلع لفرنسا، يمكن حتى المانيا ارخص رو، اما اسبانيا ارخص منهم من كل كي. تطلع تعرف معناتها قداش تتكلف، تعرف معناتها الحياة، فهمت بعد، فهمت كيفاش. وكهو جماعة، نسيت باش نقول لكم زاده، القضية اللي باش نشريها توا plus ou moins معناتها نفس السوم تاع الفلوس اللي اي انسان عادي نجم ياخذها. ما نقدرش نقول لكم عليه، على خاطر فما حاجة هيك في فرنسا ولا حتى في بلدان الكل كامل تاع اوروبا ظاهر، et فما des associations اللي يعاونوا معناها les étudiants، يعطيوهم ماكل، يعطيوهم حوايج، يعاونوهم باي حاجه. معناتها نمشي لهم ماني كل نهار الاربعاء، نعرفش كان وريتكم، حكيت هالي في فيديوهات قبل. فما حاجة اسمها كاميون، نمشيو للكاميون هذا يعطيوك معناتها par rapport انت قداش تربح فلوس وقداش يدخل لك فلوس في الشهر، يعطيوك قداش، معناها يعطيوك عندك des points، و les points هاكم يترجموا ماكله معناها، فهمتني كيفاش؟ ويعطيوك معناتها برشا ماكله كيما هيك. شنو نوريكم، اني عندي stock لهني، ناوي نحل حانوت بالحق هذا. عندك روز، عندك مقارونه، فما مقارونه راني شاريها، فما وحده معناتها les légumes هاكوما، عندك هذا زاد كل purée ولا شو اسمه، هما عاطشين وكل كذا، فما thon ديما يعطونا thon. معناتها هو par rapport à ça معناتها الفلوس نتاعي معناتها اللي شو نصرفها في كل مرة في الشهر معناها تنقص. كل نهار الاربعاء، هما كل جمعه يعطونا، معناها كل نهار الاربعاء نتاع الجمعة يعطونا. وهكا حبيت نوضح معناها النقطة هذه. وباز معناتها لازم تلوج في ال ville نتاعك، تسأل les étudiants كل شيء، تنجم تلقى معناها الحكاية هذه، تلقى موجودة. لازم، مش لازم، اما تنجم تلقى، فهمتني كيفاش؟ فهمت؟ حل مخك. بيس مازال تلعب في zone تاع 4 دقايق تعدى وليت مخها. عندنا الكارتة نتاع البيوس هذه، انا خليقتي موجود عليها بالمقلوب، وعندنا هذه شكارة شراها من ديكاتلون، والله ما عرفتش تكلفت لي ب 2 euros وقتها. المهم تنجم كيفاش تسكر، تنجم تحطها في ال sac عادي، وبعدين كي تحل تولي كبيرة على الاخر. وبرا هاو c'est bon، قريب وصلت، c'est bon l'arrêt تاع البيوس، نستنى البيوس وبرا تجي. شارع يطلعش جوجل اعطيني وقت غلط. وبرا samedi اليوم 11، ايه صحيح، 11 و 54 دقيقة، اعطيني وقت صحيح جوجل. خلينا نستناوها تجي البيوس. جيت حليت ال sacoche نلقى باش نحط الايبودات في ودنيا كل كالعادة، نلقاهم فارغين charge. تعرف اخي بحاجة وقتاش هي كيبداو فارغين charge؟ وقتها. هذا ماشي للصالة، تحب تمشي للصالة باش تترانا، ماذا بيك الاغنية نتاع الصالة ما تسمعش، ومتأكدين يا جماعة تجي تلقاهم معناتها ما يمشيوش، ما فيهمش charge. واخيب احساس نجم تعيشه في حياتك، اقسم بالله اخيب تجربة. المهم تو خلينا نستناو البيس باتري تشوف شو نحكي. oui. تو مزيد كي وصلت ل Aldi، لحظة نوريكم Aldi. و زدت كي وصلت باش ندخل تو، اما باينة اخرج ال parking كيفاش مليان، عرفت كان ترى ولا parking مليان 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 على الاخر. خلاص ندخل نشوف الصح فيها عباد مش هك الدرجة معناها تاكسي. شو عندنا نشريو؟ بصل، شري بصل، عندنا بصل، بطاطا، عندي كعبتين بطاطا ما حشتيش، ثوم، حشتي الثوم زاد. لحظة برك قداش هذايا؟ شوف ارخص واحد فهمتيني. شنو اخر؟ يمكن ناخذ سناري، علاش لا سناري غير يا بانوغول واحد. شوف هذه باهية ولا ناخذ فلفل ذاك الملون، ناخذ كعبة، شوفوا حاجة باهية، هذه باهية كعبة، ولا هذه خير، هذه خير. normalement باش ناخذ طماطم أني، لحظة طماطم طماطم، شوفوا نعرفش يعني ما عنديش باش نقعد ند وناخذ قداش كيفاه. هذه فيها 2 euros، 2 euros ظهر الكيلو. شوفوا يمكن ناخذ تفاح برتقاني 1000% ناخذ بنان زادة، اما لحظة نشوفوا ارخص واحد. باهي ناخذ طماطم الساعة. حبيت نقول شكارة طماطم هذه معرفتش قداش فيها، هذه كيلو 3 euros. انت ما تحسبش بالدينار التونسي، احسب معناتها ب 3000 قول، ما نعرفش قداش ولات في تونس. المهم شو عندنا اخر باش ناخذو؟ قلنا banane، شوف ال banane هذا بقداه، ب 2 euros شوك ولا ب 2 euros قداش؟ 2 euros الكيلو، يطلع أكثر من كيلو هذا. نحن نهزو كعب خلوه على ربي بعدين. ناخذ sauce samouraï أهم حاجة، وهريسة زاد. هريسة عندي هريسة عربي في الدار، هريسة ما لازمني الهريسة هذه، ما نحبش ناخذ ال tube هذه، نحب ناخذ معناتها الكبير. هي مش مشكل نعديو بها بعدين نشوف شو نعمل. وقلنا شنو؟ قلنا samouraï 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 samouraï. مش قادر نرفع الساموراي لهنا، لحظة برك. المنطقة تبدا موجودة في هذا، مش موجودة. هما كان ال sauce barbecue والبرجر، يعني أنا نحب ساموراي يعني. الساموراي لهنا. لقيناها c'est bon. حطوه في ال sac. اللي بعد باش ناخذ وقت عن الخضرة normalement تو تهنيت عليها يعني c'est bon. باش ناخذ شوفوا لهنا شنو عندنا، يعني كل معلبات وكل شيء هاكم. عندي برشا برشا على الاخر زاد ما حشتيش. شوفوا نمشيو لبلاصة أخرى. نحط لك غادي كاين bon plan معناتها الحوايج رخاص لهنا. في نعمل برومو معناتها normalement بصوم ما تعرفش 3 euros تلقاها. 2 euros، حاجة كيما هيك هيك. عم تلقى كل توفى، تلقى هنا الشوكولاتة وكل شيء. ما عنديش باش ناخذ، كيما قلت لكم معناتها الاسوام plus ou moins تنجم تزيد تاخذ نفس السوم معناتها كل شيء. انت شنو شي تزيد بعد. لازم ناخذ غازوز كيما العادة، كوكا ديما مقاطعينها والحوايج هيك مقاطعينهم. لازم ناخذ هذه كولا نتاع فرنسا، هذه سلعة فرنسا. يجب ناخذ هذا والا باش ناخذ الكبار، يعني ناخذ بوسة كبيرة، ناخذ الصغير. شوفوا، عندك اللي تحب عليه الكل، كان عندك الماركات كيما original كل، كان عندك اللي يبدلوها كيف كيف بيبسي زادا ما ناخذوهاش، مقاطعين. ناخذ هذه sans sucre. باش ناخذ الكبيرة وكل كاي ولا ناخذ بيبسي؟ Je sais pas en vrai. عرفش ناخذ ستيكا ولا ناخذ زوز بيبس ولا نعرف والله. عندش ستيكا، مش حاطين. تلك هيك بيبس بتاعك، واحدة باش عندنا. Normalement عندي ناخذ فروماج زادا وناخذ ايه فروماج، ناخذ هذايا. La Vache qui rit مرخص معناتها 2.69. ناخذ واحدة، نعرف قداش فيها، 30، 24 فيها. شنو ناخذ؟ فروماج هذا يزي. لو كان ناخذ fromage blanc، نعرفش مش موجود لهنا، مش راه في fromage blanc يعني. ناخذ fromage blanc 0% هذا هيك. Normalement حتى شي ياخذ normalement. نسيت باش ناخذ الحليب زاد، لازمني باكو حليب يكون عارف على ما ياتي يمكن. والخبز هذايا، خبز pain de mie هذايا يمكن ناخذ هذه، ما نقعدش نلوج عليها اذا هما ناخذ هذه طول وبعد ناخذ، ما عرفتش باكو حليب ولا ما ناخذوش، والله قاعد نخمم مش عارف والله لاني عارف شنو اخر مازال. يكون ناخذ باكو حليب الصغير هذايا، هذا نتاع 50 سنتيلتر، ما عرفتش، مش لازم. شوش ناخذو اخر؟ Oui، لازم ناخذ عظام زاد. مش مشكل، عظام ينجم يصبر شوي، عندي كعبتين، عندي عرفش قداش، ظهرلي عندي 5 عظمات في الدار يزي. شنو اخر؟ وكا هو خاطر ما عادش نجم نزيد ذات شيء، ابا نروح وكا. اما كنت ماذا بين نزيد شوية غلة شوية، مش مشكلة. خلينا نحكيو على اللي صار شنو. لحظة برك. المهم خذيت كل شيء، عاود خذيت عندك ما شنو زدت؟ ما زدت شيء معناتها، هذاك هو اللي خذيته. Juste ال sac ما رفعتش، حبيت نزيد شوية غلة وكا. خلصت، حطيت كل شيء، طلعوا لي 21 اورو حاجة كيما هكا. وكا هو ما عادش نوريك معناتها قداش تكلفتني الحكاية، اما كنت نجم معناتها نزيد يعني كنت نستحق اكثر حوايج، نجم توصل لي في 30 حاجة كيما هكا، 30 كان خلات معناتها زدت شوية شوكولاتة شوية كل واحد 35 max. القضية هذه نجم تجي تشد لي جمعتين، يعني نجم تشد لي جمعتين، معناتها لازمني بالحق بعد جمعتين هذه نمشي نعاود نشري زاد. واني خارج وكل شيء نروح من بعيد البيوس هذه اللي هزتني باش ترجع معناتها تروح بيا، لا في ال rond-point ندور واني بعيد واني في ال sac في يدي، ولات نجري كل باتريا، اقسم بالله لحقت عليها، الحمد لله لحقت عليها. هو هي بيدها البيوس اللي هزتني من غادي، كاين نفس الشوفور هو بيدو يرجعني، خاطر ال ligne هذه ما فيهاش برشا بيوسات. اما فما ligne تلقاها فما ثلاثة بيسات يتعداو ورا بعضهم. هي المهم، هي اللي مهمة. نروحوا للدار، نرصفوا الحاجة في بلاصتها ونزيدوا نحكيو شوية في مواضيعنا معناتها، فهمتي ولا؟ الحمد لله البيس اللي مروح فيها توا فارغة، مش كيما معناتها جيت فيها بكري مليانة على الآخر. فارغة، فما كان زوز عباد غادي فيها والشوفور. اي فما كي. Ça y est تو كمل، لحظة نركح شعري كل هذا. Ça y est تو كملنا، هبطنا، خرجنا معناتها كل شيء من ال sac، حطينا كل شيء في بلاصتها. سامحوني يا جماعة كان ريتو معناتها شوية معول مش مغسول، فما كان معول مش مغسول، كل شيء منظم راهو، والله كل شيء منظم. كان نوريكم معناتها كل شيء راكح، جو احلى جو، جو فسفس. وكان المعون كالعادة ديما المعون مشكلة عندي. المهم نوريكم الفريجيدير، ركحناه كل شيء حطيناه في بلاصتو. عندك هذه لازمنا ناكلوها اليوم خاطر امس حليتها، sinon ما تقعدش كيكه. تك تك تك، عندنا العظام، قلنا قداش قلت بكري عندي 5، طلع عندي 7. تا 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 تا، كل شيء في بلاصتو، عندنا ياغورت، عندنا دابا. شدت كل شيء، شدت بلاصتها. تو حاب نحكي لكم موضوع مهم داخل شويه في القرايه. معناها عندي prof يقري فيه ولا حرام، مش فاهم، انا مش فاهم، انسان مهبول بالحق. كيفاش نقول bipolaire، معناتها ثنائي القطبين ولا شو اسمه كيف. المهم معناتها اليوم يبدا حاجه، غدوه ما تعرفوش يبدا حاجه اخرى. عام كامل معناتها ال semestre الاولى مريقل معانا ورجل السيد يضحك يفدلك كل شيء. جا ال semestre الثانيه تقلب ولا ديما معصاب، ديما مهبول ولا مهبول معناها. جي اول semestre الثاني الناس كل ال classe كل الشطر وما لقاوش معناتها بلايص، قال معناتها كل واحد يشد طاوله. معناتها احنا برشا معناتها de telle façon معناتها الطاول مش قد معناتها العباد اللي ما لقاوش بلايص يطلعهم لبرا، وعملنا contrôle test صغير معناتها اللي ما طردهم والغايبين ياخذوا صفر. المهم يعني الوقت طردني مرتين ومره غايب، اخذت صفر في 3 نوتات. بعدين رجع الصين ما تفهموش، رجع يفدلك، رجع بحبوه، رجع يحب يفدلك كل شيء، ما عادش تفهم شيء. المهم كل ما يرى خليقتي يعرفني يعني تونسي، يعمل لي واني الهريسه واني مدري شنو، كل مره هيك يا اخي تقول علي ولا صاحبي السيد. والله وقتها مره المشكله مره طردني اني بديت اقول لي فما سؤال ما فهمتوش، وفما prof معناتها تونسي طلعت ما كنتش في بالي. المهم ننساو الحكايه. واني prof هذا متغش ما عادش نحب نحكي معاه، وهي قاعده اللي غادي كان هما زوز بروفات معناتها شادين ال classe. نعمل لها مادام ما فهمتوش السؤال هذا خاطر ما عنده حتى معنى، وهو واقف، كنت نجم نسالو هو معناتها ال prof principal نقول في الحصه هيك. عمل لها ايه، جبد الورقه تك، جبدها كيما هكا، هاي قال تهز دبسك وتخرج، بدا هيك يسب وانت ماكش متربي وكل شيء. قال لي كي نحكي معاك نغزر في عيني، قلت له مشيت انا باش نهز sac، قلت له معناتها كي انت قاعد تحكي انا نغزر لك في عينك، هاتش عندك يا تطلع يا اخي جاي لهنا فاش تعمل وما ندير شنو وكل شيء، يا اخي ما جايبش تقرا واللغه هيك الكل هيك. قلت له رجع ما نعرفش هو السيد ولا يرجع يفدلك معايا ولا يرجع رجله ويعمل لي كنت تحب السفوره نتاعك نحيهم لك نحيهم لك. مش كان أنا عندي سفورة لما حاجة برشا وحدة شطر ال classe، والله شطر ال classe، أنا شطر 70% من الجماعة اللي نقراو عندنا سفورة معاه. أنا خدمت مخي هذا خدمته. قول لي كيفاش؟ أنا معناتها عائلتي تسكن في باريس، باه. فما نعرفش الناس جماعة اللي تسكن في باريس، باغي يعرفوا البلاصة اسمها بلفيل. بلفيل هذه مليانة عرب، خاصة التوانسة. تلقى كل شيء، تلقى الهريسة العربي، تلقى أمك حوري، تلقى ما نعرفش يعني، تلقى المايسترو، تلقى البوشو، تلقى تحب أنت تقول في تونس بالحق تمشي لغادي كاية، والله في تونس، والله تقول عليه السوق تاع تونس. عاد أنا نمشي لغادي كاية نهبل، المهم عشوائية غير عاد تقول لك تخرج من فرنسا ما نعرفش يعني، تاخذ مترو من با 10 دقائق من الناس هابلة تحب ترجع للبلاد، 10 دقائق تلقى روحك في تونس. خذيت له كالحيوان، خذيت له لحظة مخبي هنا الهريسة تنمد نوريكم معناتها من تاعي، خذيت زوز يعني، واحدة ليا اش خلاها عندي وواحدة شنو نحكيها لك. هريسة عربي. تاع تونس ان شاء الله ياكلها الكل ويموت الغادي يقضى. عندك هريسه عربي خذيت، ان شاء الله يبلعها يتسيبني برك. وخذيت نعرفش من هنا خذيت امك حورية زاد. انا معناتها هذه باش نحي لي الصفوره نتاعي، متفاهمين فيها، وهذه باش خلينا نرتب ال contrôle ات باش نطلع ال moyenne نتاعي. معناتها هو لازم الانسان يخدم مخه في الايامات هذه، كان ما تخدمش مخك تضيع. به نرجعوهم هذوما لبلايصهم و هكا. برجولي يا جماعه، حكينا في حاجة مهمه، معناتها حكاية مهمة هيك، معناتها فادلي بكل شيء، اما عندي حكاية اهم بياسر بياسر بياسر. ما تنساوش خواتنا ديما في فلسطين، كتنجم تعاون بدينار، باللي تحب، حتى بنعرفش بتريك ومريول، باللي تنجم عاون. نعرف معناتها نجم تقول انت واحد معناتها يطلع لي ويقول لي راه المعاون معناتها الاعانات اللي نعطيوهم راه ماهيش باش توصل، نجم ما توصلش اليوم ما توصل غدوه. ولاحظت معناتها شفت حاجة هيك في الانستغرام، معناتها story، قال لك ريت اللي هددتوا معناتها اسرائيل في غزة باش تعاود يتبني لازم يقعدوا 2040. شوفوا شوف معناها اللي هددتوا في نعرفش قداش والله في شهورها لازم سنين، لازم نعرفش يعني 15 عام، يمكن حتى 20 عام باش يعاود يتبني. وما تنساوش بالحق لازم معناتها ادعيوا له، معناتها حتى كان ما تنجمش تعاون بالفلوس حاول تدعي هيك وتذكرهم معناتها. وشفت معناتها الناس بضحك ولعب فاتت الحكاية معناتها أكثر من 210 أيام، ناس تحت القصف، ناس تموت ببيات صغار وكذا. وندعي ديما إن شاء الله ربي ينصرهم على القوم هذم، على الكفار يا رب العالمين. وهذيك هي الحكاية الناس الكل، ما غير ما نقول لكم معناتها تنساوش like subscribe وكل شيء، هونك اعملوا اللي تحبوا عليه. المهم اهم حاجة اهم ال like و subscribe، ادعيوا لهم وحاولوا معناتها تعاونوهم وبرك وكهو. السلام.